انت عارف انت بتدعي مين؟ انت عارف رحمة اللي انت بتدعيه قد ايه؟ لما سيدنا محمد يقول لو قلت بسم الله لرفعتك الملائكة، رفعتك ملائكة يا رسول الله، ده احنا في احد ومهزومين وجثث الصحابة مترمية حواليك، هو احنا في بدر ومنتصرين؟ هي فين الملائكة دي وفين رفعتك ده وفين الرفعة؟ ده احنا قاعدين نتكسر وندشدش في المعركة. هو النبي قالها ليه؟ هو ايوب وهو بيقول وانت ارحم الراحمين وهو مريض والناس كلها هربت منه ومفيش حته في جسمه ما فيهاش مرض وارضه اتحرقت واولاده ماتت، ارحم الراحمين منين؟ جابوا الكلام ده منين؟ الثلاثه والصخره اللي قال لن ينجيكم الا الله، جبتها منين يا عم؟ ده انت ميت ميت. يا الناس دي قالت الكلام ده في المواقف السوداء دي ازاي؟ لانهم ياما شافوا رحمات، ما عادش بيخاف، ما عادش بيتهز، ما عادش بيتجعز، ما عادش بيندهش ولا اي اندهاش. الدنيا بالنسبه له بقت معروفه. الابتلاء ده رساله لايقاظ اليقين المخدر جوه القلب. اول ما الابتلاء بيجي دي رساله من ربنا، قوم واصحى وصحصح وادعي وتوسل وتوب وجدد الايمان واليقين واستمر وظبط امورك. ادخل مدرسه الدعاء، يترفع الابتلاء ويتنزل اليقين على القلب وتبقى كسبت دين ودنيا.